السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي هنشوف النهاردة ده حاجة جديدة من نوعها. راهب خرج على الشاشات فطبيعي النصارى يرحبوا بيه، لكن اللي حصل العكس تماما، لأن تعليقات النصارى كلها بتدعوه إن هو يرجع للدير تاني. طب يا ترى عمل إيه ولا قال إيه؟ تابعوا الحلقة عشان تعرفوا. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط البتريون اسفل الفيديو. خرج علينا راهب من دير الانبا مقار وهو ارثوذكسي، ما تعرفش هو ايه بالظبط، هل هو بيدافع عن الاب متى المسكين ولا بيدافع عن الكتاب المقدس ولا بيدافع عن ايه بالظبط؟ اللي احنا هنشوفه النهارده كده حاجه هبت علينا جديده اسمها فن الحشيولوجي. وفن الحشيولوجي ده بيتمثل في ان راهب المفروض ان هو قاعد في قلايته ويتعبد للاله اللي بيعبده يسوع، يعني خرج علينا مدافعا عن ايمانه. عادي طبيعي دافع، ان اي حد يعني يدافع عن دينه ده شيء مقبول، لكن اللي مش طبيعي ان هو يقول كلام النصارى نفسهم يعترضوا عليه، ويا ريتهم اعترضوا بهدوء، لا ده قالوا له انت ايه اصلا خرجك من ديرك، ارجع تاني لقلايتك، انت مالك بالكلام ده؟ والكلام ده هنعرضه ليكم ان شاء الله في اخر الفيديو. خلينا بس ندخل في الموضوع، هنعلق تعليقات سريعه ان شاء الله، وفي حلقه منفصله هنتكلم فيها عن انجيل مرقس اللي هو كان بيتكلم في نهايه انجيل مرقس الاصحاح 16 الاعداد من 8 ل 20، وان غالبيه علماء النصارى بيقولوا ان مرقس لم يكتبها اصلا، وان النصوص دي تمت اضافتها في انجيل مرقس. وطبعا ايه اللي هيخليهم مش عارفين مين كتب الانجيل؟ فاكيد مش هيكونوا عارفين مين حرف الانجيل، مش محتاجه فتاكه، يعني انت اصلا مش عارف مين كتب، فبطبيعه الحال جاي لك كتاب مجهول الكاتب وخدته كوحي، فمش هتبقى عارف مين اللي حرف، دي مش محتاجه يعني عادي. واحنا بطلنا طبعا اصلا نسال مين كتب الاناجيل، مين كتب الرسائل، مين كتب الاسفار العهد القديم، لان الكلام ده مش بنلاقي له رد، فبقينا بنكبر دماغنا، بنريح نفسنا، بنشرب كوبايه شاي بلبن عشان اعصابنا تهدى، لان الاسئله دي والله النصارى انفسهم مش لاقيين لها رد. الاب متى المسكين كان ليه تعليق على النصوص دي وقال ان مرقس ما كتبهاش، وعلى اساس ان مرقس ما كتبهاش فقال لك انا مش هفسرها لان هي ضاعت من الانجيل، واحتمال ما تكونش ضاعت لكن الانجيل ترك انجيله ناقص عشان تسرح انت بخيالك يعني، لكن في نهايه مرقس ما كتبهاش وانا مش هفسرها. خرج بقى علينا الراهب الارثوذكسي باسيليوس المقاري من دير القديس الانبا مقار، هو اسمه كده، وده الدير بتاع الاب متى المسكين. طلع هذا الراهب باسيليوس المقاري مدافعا عن اي حاجه، المهم يدافع، يعني بص انا داس في اي دفاع، المهم دافع. قبل اي حاجه بس النصوص اللي بيتكلم عنها الاب باسيليوس المقاري موجوده، اكتبوها في ورقه والزقوها جنب الشاشه او على التليفون او في اي حته، المهم تبقى على عينيك دايما. النصوص اللي بيتكلم عنها موجوده في انجيل مرقس الاصحاح 16 الاعداد من 8 ل 20، واضحه؟ 16 من 8 ل 20 واضحه تمام. لكن الغريب ان هو كان بيدافع عن النصوص دي وقال مش معترف بالاعداد الاخيره اللي في الاصحاح 12، ان اللي بعد اصحاح 8 ده زي ما كل الطبعات اللي بتاعت الكتاب المقدس بيجوا عند الاصحاحات اللي بعد اصحاح 8 ويحطوه بين قوسين. وابونا متى جاء بعد الايات دي بعد ما خلص الانجيل لغايه اصحاح 8 قال ان انا بقيه الاعداد دي هي اللي في لغايه اصحاح 16 انا شرحتها. فجم عند انجيل مرقس لقوا انجيل مرقس عند الاصحاح 8 اخر كلمه فيه كلمه جار يعني لان في الاصحاح 12 ان اللي بعد اصحاح 8 ده بيجوا عند الاصحاحات اللي بعد اصحاح 8 بعد ما خلص الانجيل لغايه اصحاح 8 بقيه الاعداد دي هي اللي في لغايه اصحاح 16 الاصحاح 8. ايوه يعني النص فين سيادتك؟ يعني انا حاسس ان اغلب الخيارات اللي قلتها في الاصحاح 8، وكان في خيار تاني الاصحاح 12، وكان في خيار ثالث اللي هو الاصحاح 16. ده المفروض راهب متفرغ للعباده والتامل، مقدم حياته ليسوع المسيح اله ومخلصه، ومع ذلك هو بيتكلم عن مساله نهايه انجيل مرقس اللي هي في الاصحاح 16 الاعداد من 8 ل 20، هو نفسه مش عارف هو فين النص. يعني تخيل طالع بيدافع عن انجيل مرقس، لا عارف النصوص فين ولا عارف اصلا الانجيل ده كام اصحاح. طب نتخطى الحته دي معلش فيها لخبطه، هو بيقول متى المسكين ما قالش ان الاعداد دي محرفه. يجي يقول لك مثلا
ابونا متى مش معترف في شرح انجيل مرقس في الاخر خالص كده، مش معترف بالاعداد الاخيره اللي في الاصحاح 12. دي هرطقه. يعني ايه بيشكك في لا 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 هو فاهم. ابونا متى ما كتبش كده ولا قال كده ابدا. ما هو اصل في حته في الناس اللي بتهاجم انهم يخلوك ايه تنفزع كده. لا، في حاجه في منتهى الاهميه وتدل على الجهل اللي احنا فيه. طبعا احنا هنتكلم عن الموضوع ده ان شاء الله في حلقه منفصله، وهنجيب مراجع العلماء الكثيرين اللي بيقولوا ان لا، نهايه انجيل مرقس محرف. وانا كنت عامل حلقه قبل كده في موضوع اعتراف الاب متى المسكين بتحريف 30 نص في الكتاب المقدس. ده كان من اول فيديوهاتي، وانا شخصيا اقدر جدا وبحب جدا الفيديو ده. العنوان او الفيديو بعنوان الاب متى المسكين يعترف بتحريف 30 نص في الكتاب المقدس. لكن السؤال، هل فعلا متى المسكين لم يقل بأن هذه النصوص غير محرفة زي ما بيقول الراهب باسيليوس؟ الكلام ده غير صحيح. تعالوا نفتح مع بعض تفسير إنجيل مرقس للأب متى المسكين. صفحة أهو التفسير أهو، إنجيل مرقس دراسة وتفسير وشرح أول وأقدم الأناجيل للأب متى المسكين. فبيقول في صفحة 631: بهذا يرتاح ضميري إذ أكون قد قدمت للقارئ مفهوما حقيقيا عن القيامة مما يتناسب مع يلا مع ايه بقى؟ مع الجزء الضائع من نهاية انجيل مرقس. بل ربما يكون هذا القديس البارع قد قصد ان يترك الحديث عن القيامة غير منتهي كدعوة منه لقارئ انجيله ان يمتد بالتأمل الحر. اهو الاب متى المسكين بيقول ان نهاية انجيل مرقس ضائعة اهو. يعني الراهب باسيليوس مش عارف النصوص فين اصلا، شويه في الاصحاح 8 شويه 12 شويه 16. انا اعتقد لو قعد كمان دقيقتين هيتكلم على الموضوع ده وسيطرح خيارات اخرى. لا، وهو نفسه طالع بيدافع عن الاب متى المسكين وهو مش عارف اساسا الاب متى المسكين قال ايه بالظبط. هل هو قال بتحريف النصوص دي؟ قال النهايه مزوره؟ قال النهايه صحيحه؟ هو نفسه مش عارف هو قال ايه، بس المهم ان هو يدافع وخلاص. طب قال ايه كمان الراهب؟ تعالوا نشوف. فحصوا بقى الحاجات دي كلها، فجم عند انجيل مرقس لقوا انجيل مرقس عند الاصحاح 8 اخر كلمه فيه كلمه جار. جار يعني لأن. وبصوا لقوا مفيش ورق بعد منه. الجمله ناقصه، فيبقى في ورق ضاع. ودي حاجه معروفه في علم المخطوطات يعني. واي واحد يقدر ينقلها، وانا نقلتها عندي. اللي هي مش كامله. الراجل ده يا جماعة بينقل عن علماء وناس فاهمة في المخطوطات، وأكد وقال المخطوطة عندي. وأي واحد يقدر ينقلها، وأنا نقلتها عندي. اللي هي مش كاملة. فطبعا وما كانش يقصد إنه يتكلم عن الموضوع ده. كان بيقصد إن هو مش عايز يكرر تاني شرح الآيات دي هي اللي هو شرحها في سفر أعمال الرسل وفي إنجيل. المخطوطة عنده. عارفين لو كان سكت وما قالش عنده هنقول اهو ناقل من أي حد وخلاص. إنما يطلع يقول إن الإصحاح 8 كان في آخر الصفحة والصفحة اللي بعدها ضاعت، فعشان كده نهاية مرقس مش موجودة في أقدم المخطوطات. بغض النظر إن متى المسكين نفسه اللي بيدافع عنه بيقول في تفسيره الإنجيل مرقس صفحة 622 في أول الإصحاح: فقد أثبتت أبحاث العلماء المدققين أنها فقدت من الإنجيل. يعني الموضوع مش مجرد ورقة ضاعت زي ما عايز يصور لنا الراهب، لا، ابحاث العلماء اللي بيقول عليهم ان هم اعلم العلماء بيقولوا انها ضاعت من الانجيل، وان اللي معانا ما كتبهاش مرقس. ومتى المسكين في اخر سطرين في تفسيره قال ان الجزء ده ضائع من انجيل مرقس صفحه 631 زي ما قلت. وخدوا بقى الصدمه دي وهو بيقول لقوا انجيل مرقس عند الاصحاح 8 اخر كلمه فيه كلمة جار يعني لأن. وبصوا لقوا مفيش ورق بعد منه. طب تعالوا كده نشوف كلامه ان النص الاخير من مرقس في اخر الصفحة واللي بعده مفقود، ولا الموضوع ابسط من كده. هنفتح مع بعض المخطوطة السينائية، واي حد يقدر يحصل عليها بالمناسبة، او ليها موقع هتكتب المخطوطة السينائية هتلاقيه، اللي بتعود للقرن الرابع. هو بيقول بتعود للقرن الخامس. اقدم مخطوطة موجودة في العالم فيها كل الكتاب المقدس اسمها المخطوطة السينائية. مخطوطة قديمة من القرن الخامس، فيها كل العهد القديم والعهد الجديد.
لا يا حضرة الراهب، هي بتعود للقرن الرابع، ومحدش من العلماء اللي انت قلت عليهم ان هم اعلى من العلماء. العلماء بقى في علماء بره بقى، مش احنا، يعني احنا ناس اعلى من العلماء كمان. ايوه، محدش منهم قال ان المخطوطه دي بتعود للقرن الخامس. حضرتك بتقول كلام غير صحيح في اي حاجه وخلاص، بس ما علينا. المهم هنفتح مع بعض المخطوطه الثنائيه دي، هنلاقي ان هو اهو متعلم عليها في المخطوطه ومش جايه في اخر الصفحه، واللي بعدها مش مفقود ولا الكلام ده تماما، بل على العكس، النص نهايته في نص الصفحه، عندك قبلها عمود ونص وفاضي بقى نص عمود وعمود، وفي كمان بداية الإنجيل اللي المفروض إن بعده اللي هو إنجيل لوقا. وكذلك الأمر في المخطوطة الفاتيكانية، النص في نص المخطوطة مش في آخرها زي ما بيزعم هذا الراهب. الكارثة الحقيقية إنه بيقول وأي واحد يقدر ينقلها، وأنا نقلتها عندي اللي هي مش كاملة. أما لو مش عندك كنت هتقول ايه؟ يعني انا مش فاهم والله، كنت هتعمل ايه؟ حاجة فعلا شيء سيء جدا. كذب على كتابه المقدس، وكذب على متى المسكين، وكذب على المسيحيين، وكذب على المسلمين، بس احنا وقفناه. حتى لما جه يكذب علينا احنا بيقول اصل المسلمين عرفوا الحكاية دي من البابا شنودة. المسلمين ما كانوش يعرفوا الحكاية دي، عرفوها من البابا شنودة لما وعظ بيها. انت بتقول ان المسلمين عرفوا موضوع تحريف نهاية انجيل مرقس من البابا شنودة، في حين ان رحمة الله الهندي في كتابه اظهار الحق نقل عن جيروم شكوا في نهاية انجيل مرقس، فبيقول تحت عنوان حال انجيلي مرقس ولوقا، فبيقول وارد كاثوليك في كتابه صرح جيروم في مكتوبه أن بعض العلماء المتقدمين كانوا يشكون في الباب الأخير من إنجيل مرقس. وبيقول أيضا وقال المحقق نورتون في صفحة 70 من كتابه المطبوع سنة 1837 في بلدة بوستن في حق إنجيل مرقس، في هذا الإنجيل عبارة واحدة قابلة للتحقيق، وهي من الآية 9 إلى الباب الآخر. وبيقول كمان ولا عجب من كريسباخ أنه ما جعلها معلمة بعلامة الشك في المتن، وأورد في شرحه أدلة على كونها إلحاقية. فبيقول وكريسباخ عند فرقة البروتستانت من العلماء المعتبرين، وإن لم يكن نورتون كذلك عندهم، فقول كريسباخ حجة عليهم. يعني رحمة الله الهندي اللي توفى سنة 1891، يعني قبل ولادة البابا شنودة بحوالي 30 سنة، بينقل عن جيروم اللي كان في القرن الرابع أو الخامس. وتيجي تقول أصل المسلمين نقلوا، والكلام ده موجود طبعا قبل متى المسكين وقبل البابا شنودة. فيديو 6 دقايق الحاجة الوحيدة الصحيحة اللي قالها لما قال لذلك أي إنجيل بيطبع النهاردة، يا رب يكون هو ده إنجيل مرقس اهو، بيجوا عند الإصحاحات اللي بعد إصحاح 8 ويحطوه بين قوسين مربعين. القوسين المربعين دول بيبقى فيه هامش تحت يقول لك إن هذه الآيات لم توجد في أقدم المخطوطات. ده انجيل معمول في لبنان بتاع الروم الارثوذكس. دي الجمله الوحيده الصحيحه اللي قالها في الفيديو، لان فعلا الترجمات الحاليه زي مثلا الترجمه العربيه المشتركه واللي شارك فيها ال3 كنايس بتقول ان لم ترد نهايه انجيل مرقس في المخطوطات القديمه، وايضا في الترجمه الاباء اليسوعيين فبتقول المخطوطات غير ثابته فيما يتعلق بخاتمه انجيل مرقس الاعداد من 9 ل 20. الترجمه العربيه المشتركه ما جاء في الاعداد من 9 ل 20 لا يرد في اقدم المخطوطات، وهي دي الحاجه الوحيده اللي قالها صحيح. ان في بعض الترجمات اللي فيها هوامش بيكتبوا انها لم ترد في اقدم المخطوطات، لكنه قال ان متى المسكين لم يقل ان نهايه انجيل مرقس اضافه، وده مش صحيح. وقال كمان ان متى المسكين قال انا فسرت نفس النصوص في الاناجيل الثانيه، وهو ما قالش كده. هو قال ان عشان الاناجيل الثانيه اصيله او منسوبه لكتبه الاسفار اللي احنا عارفينهم فهو فسرها، لكن نهايه انجيل مرقس عشان حد غير مرقس هو اللي كتبها فانا ماليش دعوه بقى مش هفسرها. ودي تفرق كتير قوي. طبعا الراهب باسيليوس المقاري دلس وكذب عشان فقط ينصر إيمانه
بمتى المسكين او بكتب متى المسكين، في حين ان متى المسكين نفسه لو هيقعد نفس قعدته ما كانش هيقول كده. الناس دي احنا متعودين منهم على كده، وده مثال فقط لا غير. والنصارى انفسهم بقى في التعليقات يعني قالوا ايه؟ كانت كلها بتدور في محور واحد، ارجع لقلايتك، القلايه بتاعتك عايزاك، ارجع لديرك. ميسة زكي بتقول الراهب ده لازم يقعد في ديره ما يخرجش منه وما يجيبش سيره شنوده. يوحنا بيقول قصص ملهاش معنى يا عم، اقعد في ديرك والزم الصمت، العيب مش عليك لكن على اللي بيروج لك. ابانوب بيبو انت بتقول اي كلام عشان تدافع عن ابونا متى المسكين، انت بتقول لقوا المخطوطه انجيل مرقس فيها 8 اصحاحات وكملوا من اناجيل تانية، ما كانش فيه كتاب مقدس ولا ايه؟ تابوت بيقول كل ده عشان يثبت ان متى المسكين لم يزور في ايات الكتاب المقدس. والله يا تابوت المشكله حبيبي مش في متى المسكين، المشكله في المخطوطات بتاعت الكتاب المقدس. وبعد كده قال ده راجل مهرطق وكاذب، خساره فيه حد يقول له يا ابونا ده شيطان، وكذا تعليق بقى شتيمه في الراجل الراهب ده. وانا من موقعي هذا بحب اشكر الراهب باسيليوس المقاري، لان بجد الفيديو خلاني اضحك واستغرب في نفس الوقت الاثنين. انا فعلا ضحكت من الكلام اللي هو بيقوله، لان هو فعلا بيقول كلام واقعيا لو اي حد مسك كتاب بيتكلم بشكل مبدئي كده عن المخطوطات هيعرف ان كلامه غير صحيح. لكن عشان كل حاجة بتخلص بسرعة، خلص الفيديو وخلص تعليقنا على الراهب باسيليوس المقاري. احب افكرك بقى ان لو انت مش مشترك في القناة ممكن تشترك وتفعل الجرس وتكتب تعليق لو عندك، ورابط الباتريون اسفل الفيديو، ممكن لو عايز تدعمنا تخش عليه تدعمنا. اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.